سلامات صبايا، كيفكن؟ إن شاء الله يا رب تكونوا كلكم بخير. اليوم طبعا بلشت نهاري كتير بكير مثل العادي، وصلت ابني على الروضة ورجعت قلت بدي أطبخ طبخة لأني عندي بعد الظهر بعد الغداء بعد ما نتغدى بدنا ننزل على السنتر، مشوار كتير حلو. خليكم طبعا معي مشان تشوفوه للأخير. طبختنا اليوم كتير طيبة، وهي طبخة معروفة بس وين؟ بحلب. هلا هي اسمها طبخة معجوقة حلبية. المعجوقة أنا لما كانوا يقولوا معجوقة كنت فكر مثل المعجوقة اللي بحمص أو بحما، المعجوقة يعني أكلة حلو. هي لا، معجوقة هي أكلة حلبية عبارة عن لحمة وبتحشيها خضار وجبنة موزاريلا. طبعا الخضار هلا حتقولوا لي في منهم طبعا الحلبيات بيعرفوا ان المعجوقة الحلبية اصولها بصل فليفلي خضرة وحمرة، يعني فليفلي ملونة وفطر. انا رحت على المول نسيت اجيب الفليفله الملونه، بدل ما اجيب فليفله ملونه جبت كيس الخضار. بس ما له مشكله، مالي بلاها للفليفله الملونه وخليني اعمله بهالكيس الخضار اللي بحبها انا. وطبعا الفطر انا كتير بحب احطها بالاكلات كلها. تركت الفليفله الملونه وبدلت بدال الفليفله الملونه الكيس الخضار اللي هي ذرة وجزر وبازيلا. طبعا حتشوفوا معي الطريقة. هي الأكل كتير سهلة وبسيطة وما بتاخد وقت، يعني يمكن خلال ساعة بتكون منتهية كلها يعني. المهم في قصة حابة أحكي لكم إياها قريتها اليوم بكير، فهي بتشبه قصة عن جد صارت بحمص. أب هو وبنته كان عم يحضر مشاوي، وحب رفقاته وجيرانه وأهله يكونوا معه، فطلب من بنته إنها تطلع تنادي لأهله وجيرانه ورفقاته لبين ما يحضر الأكل. وكلهم ساكنين بنفس الحارة، يعني جنبه، كلهم جنبه. طلعت بنته على الحارة وصارت تنادي، ما بعرف خطر عبالها تنادي تقول لهم بيتنا احترق. وطبعا دخنة المشاوي كانت طالعة من البيت، ففكروا انه الحريق، ففكروا العالم انه في حريق عن جد، فدخل كم شخص على البيت فطلعوا قالوا لا هي مشاوي. المهم كان وقتها الأب عامل هالمشاوي هو احتفال حفلي، مثل عامل حفلة صغيرة. طبعا حكوا الحقيقة كم شخص دخلوا على البيت وتغدوا وراحوا. فسأل الأب بنته قال لها أنا طبعا مبسوط إنه إجوا هالعالم وتغدوا، انبسطت فيهم كتير، بس أنا طلبت تنادي لهدول الناس لأهلي ورفقاتي وجيراني شو صار. حكت البنت لأبوها شو صار بالضبط، قالت له أنا طلعت وطلبت النجدي وقلت إنه بيتنا عم بيحترق، والغريب هن أول ناس دخلوا وإجوا لعنا. المهم خلاصة القصة، يلي ما بيوقف جنبك وقت بتكوني ضعيفة ومنهارة، ووقت الشدة انت مالك بحاجته لما بتكوني قوية وواقفة على رجليك. وخلينا نرجع لطبختنا وقولكم شو حطيت بهالطبخة. حطيت معلقتين كبار زبدة، بعدين حطيت بصل اللي كرمتها، وحطيت معلقة صغيرة توم قلبتهم مع بعض، بهارات التوم قلبتهم مع بعض، بعدين حطيت الفطر كمان قلبتهم مع بعض، بعدين حطيت كيس الخضار اللي هي بازيلا وجزر وذرة وقلبتهم كلهم مع بعض، وحطيت معهم بهارات الخضار، وحطيت شوي من الفلفل الأحمر وفلفل الأسود. وهلا رح أحضر لحمة المعجوقة. أنا بحط الكعك ما بدون تقدير، يعني بتكفي نص كاسة كعك أو معلقتين كبار، هوا شو بتحبي. أنا بحط تقريبا نص كاسة كعك فوق اللحمة مشان اللحمة ما هيك مثل بقولوا تكرمش أو تصغر. وحطيت البهارات 7 بهارات وشوي من الفلفل الأسود والملح وفلفل أحمر، وخلطتهم دمجتهم مع بعض كتير كتير منيح. وهلا بعملهم مثل راس مدورة مثل الكبة المشوية، نفس المبدأ. بعملهم مدور، وبجيب أي صحن أو زبدية أو كاسة مثل ما بدك، وبكبس يعني بحطها فوق وبكبسها بحيث تكون مدورة. بعد ما خلصت تدويرتهم بحط معلقة خضار، وفوق الخضار بحط كمان جبنة موزاريلا. وبعد ما بحط جبنة موزاريلا بجيب القرص التاني اللحمة وبحطها فوقهم، وبحاول اني الزقن كتير منيح. بدكم تنتبهوا صبايا انه يكونوا كتير ملزوقين منيح مثل الكبة. بتدوريها شلون؟ بتندي شوي ايدك بالمي مشان يلتزقوا منيح،
وبتلزقي حوافها كتير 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 منيح. وبحط بعد ما بخلصهم بحط فوقهم زبدة. انت بتقدري قديش بتحبي تحطي الزبدة، هي زبدة هي سمنة اللي بتحبي تحطي فوقهم. وبعد ما حطيت الزبدة عليهم بحطهم بالبراد مشان يبردوا كمان شوي، وبعدين حطهم بالفرن. بهالوقت انا حبيت احط البطاطا، انه اعمل جنبها بطاطا هي طيبة جنبها، بتحبي بطاطا مقلية او رز او بطاطا بانيه مثل ما بدك. وهون محضرة عجينة الهريسة قبل بيوم. طبعا هاي تاني مرة بعملها. أول مرة عملتها كنت حاطة كربونات الصوديوم ما طلعت طيبة. تاني مرة قررت ما أحط كربونات الصوديوم وحط فيها زبدة. أول مرة ما كنت حاطة زبدة. طبعا هاي أنا شفتها على الفيس وعم بمشي كنت بالتعليمات. بعجينة السميد بالعجينة الهريسة استخدمت الميزان 600 جرام سميد حبة وسط، 300 جرام سكر، ومعلقتين زبدة حيوانية أو سمنة. طبعا خلطتهم مع بعض، دمجتهم كتير مع بعض. بعدين حطيت نص كاسة قطر 75 جرام، كمان بفركهم كتير منيح حتى يتشربوا. بعدين مي من 250 ل 305 ل 300 جرام حسب نوع كل سميد. ما بتعجنيهم، بتحركيهم بالأصابع. إذا عجنتيهم ما بتطلع طرية. وتركيها تتخمر 24 ساعة، وبعدها بتحطيها بالفرن 20 دقيقة لا تتحمر من تحت على درجة حرارة 200. وبهالوقت لبين ما يمضى هال20 دقيقة أو 22 دقيقة رح أحضر البطاطا البوري. عم حطيت معلقتين زبدة وفلفل أسود وثوم وفلفل أحمر ودمجتهم مع بعض. وآخر شي حطيت ربع كاسة حليب أو كريمة الطبخ مثل ما بتحبوا. هون طالعت الهريسة، مضت 20 دقيقة طالعتها مشان أقطعها أكتر. يعني أنا أول مرحلة قطعتها بطريقة بسيطة، تاني مرحلة لما طالعتها قطعتها أكتر يعني مشان تقطيع نظامي يعني. وبرجعها على الفرن على درجة الحرارة 200 من فوق ومن تحت. طبعا أنا هون شلت قطعة مشان شوفها إنه من تحت مقمرة، فهي لا ما أنا مقمرة، فبتتحمل إني أعلق من فوق ومن تحت. وبهالوقت لازم تكون محضرة القطر، والقطر لازم يكون كتير سخن. أنا بالقطر حطيت كاستين سكر وكاسة مي ومعلقتين كبار زبدة حيوانية، وحطيت شوية من الليمون وتركتهم ليتسمكوا كتير. وحطيت القطر فوق الهريسة وهي سخنة، يعني القطر لازم يكون سخن والهريسة لازم تكون سخنة. أنا ما حطيت كل الكمية فوق الهريسة لأني ما بحب تكون كتير فيها قطر. وضفت إضافة صغيرة بالقطر هي مية زهر بتعطي نكهة طيبة. وزينت بجوز الهند. هلا انتوا اذا حابين تحطوا لوز فبتحطوها اول ما بتخبزوها مو بعدين. وصار وقت نحط المعجوقة بالفرن. بحطها على درجة حرارة 180 فوق وتحت. وهيك صار الغدا جاهز. شو رأيكم بهالأكلة الطيبة؟ بعد ما تغدينا حبينا نروح مشوار على السنتر ببراغ.
نزلت السنتر يعني لازم اروح على بري مارك شوف شو منزل التياب. بري مارك ما فاتح بالمولات بس بالسنتر. هلا لنشوف شو منزلين بري مارك شغلات جديدة. زيتي هالكنزة نشوفها هونيك معلقينا. ها ليك حلوة حلوة وصوفها حلو. هذا الجاكيت كمان هدول الجزادين رجعوا درجوا. أنا بعتبرهم جزادين شكلية بس حلوين. يس حلوين موديلهم حلو هالجزادين. عندكم بني وعندكم سكري. شوف سعر الجزمة 30 يورو. هاي تريسة نفس موديل الكنز والألوان عاملين جاكيت هنا 42 يورو. دارج الجواكيت مانتو بجلد الآن صاروا 44 يورو. جلد أنا نشوف هذا الجزء فرو البرد شايفين حلو الموديل. جاكيت فرو جاكيت فرو شايفين ما أحلى على فكرة حتى نوعيته حلو. طبعا صاروا 42 يورو. هذا الموديل ما بيبطل. موديل هالكنزي كل سنة نفس الموديل بألوان مختلفة طبعا. وفي هذا الجاكيت حلو. هلا رجال طبعا مسخين من القياس دايق لفرجيكم اياه. في مثل هذا الموديل في كمان هيك موديل حلو كتير. في هذا شايفين ما احلى. وهون القسم كله طويل كله جوا. أنا بنتظر
ساعة من الموديلات القديمة، وعلى فكرة تشبه ماركة، يعني على تقليد الماركة، ما أتذكر شو هي بالضبط. موديل كتير قديم، كتير ولونها حلو. هي ساعة عجبتني، لونها حلو، موديلها حلو. هذا جزدان سهرة حلو شيك، لذيذ، كتير لذيذ الجزدان. 14 يورو، 360 ميكرو. وفضة وأسود. ريماك دائما فيها عجقة، فيها من كل الجنسيات، كل ما تجي عن جد بتلاقي كتير عجقة ومن كل الجنسيات يعني. لا هاي الموضة بصراحة أنا ما حبيتها، لأنه ما حسيتها يعني خرج برا البيت يعني. حتى في هنا تنانير. هذول بناطلين على فكرة، مش تنانير. هذا الجاكيت لذيذ، 34 يورو. طبعا صرنا بقسم المكياجات. هذا رحالة بده يوم كامل بينزلوا شغلات خفيف، شغلات منيحة وشغلات ما منيحة بصراحة. هلا هون قمصان ساتان، حاولت صور هذا الفستان. هي رجعت الموضة القديمة الكوع. ننزل لتحت، تحت ادوات منزلية، ادوات منزلية، النادي الجزادية. هذول الكفوف كتير صغار، 12 يورو. هون قسم البيجامات. كتير حلو، كتير بتدفي بالبرد. هاي نوع من القماش.
كاين واحد وفيه بلاستيك. ما كانش. أنا باختصار حبيت بضاعة في مارك. حلو بضاعة، يعني الموديلات اللي منزلها هالشهر حلوة. Na euro to kosztuje, tak? وهيك بكون خلص مشوارنا ووصلنا لآخرة الفيديو. بتمنى يكون الفيديو عجبكم، وإذا عجبكم ما تنسوني بالاشتراك واللايك.